المرض راه كاين، il est là، il vous guette، راه جاي، راه هكا باين ويقارح فيكم. Quand est-ce qu'il attaque؟ Déjà il a attaqué، il attaque، il attaquera. انتوما راكم تدرقوا الشمس بالغربال، صح؟ Il faut pas se leurrer، ما تكذبوش على رواحكم. حنايا في بلادنا. عمومي أدى إلى إصابتها بالسيدا. هي تزيد الدم، زادوا لها دم في السيدا. من هذاك الوقت رانا نعانو. بنتي راها تخلص، اللي ما عندها حتى ذنب في هذه الدنيا، ما دارت حتى ذنب، ما تمشي اللي يكون ما راها مريضة. انا بنتي ورانا نعانو كاع العائلة تاعنا. السبيطار اللي نديها ونشوفوا ما يقبلوهاش، يجرحوني. كون جات الصحة تتمدنا نمدها لبنتي كاع من الغاتا الواحد. لم تفارق الدموع عيني فاطمة، وتناشد السلطات بالتحقيق لكشف المتسببين في مرضها. يا وزير الصحة، يا في سبيل الله، راسلت الوزارة الكل اللي فاتوا قدامك، عندي الوثائق اللي تثبت، كاع الوزارة راسلتهم. في سبيل الله، في سبيل الله، شوفوا لي حل لهاد الطفله. هذا médecin pédiatre قال لك faites attention، ديروا لها دم واحد اخر، parce que في دوك الايام كانت هاد الهم تمشى. قال لك جيبوا العائله. من 2005 يقلعوا لي خوتي زوج ولا اخوالها زوج، زوج اربعة تاع الناس. ملي نحاولنا الطبيبة تاعنا رانا في تهميش، في حقره، في تمرميد، حتى سوء المعامله. مؤخرا حتى من الدواء وغلطوا لي فيه، والدواء نتاعي غلطوا لي فيه، معناتها قادر يقتلني هذا الدواء. ان المطالب تاعنا اللي نطلب فيها، نطلب انكم ترجعونا طبيبه مهران. تهميش، حقره، اللامبالاة. ومهران هي اللي كانت تساعدنا، تجيب لنا كل شيء، تساعدنا في اي حاجة نقولها لها. تقولي ما تجيش، غير قعدي في دارك، تقولي غير قعدي في دارك، انا نتحمل المسؤوليه. مسكينه دارت لي العملية تاع la fistule، دارت لي كل شيء، هي نفعتني في كل شيء. بصح هاد الطبه اللي جابوهم جدد ما مشي يستعملوا معنا مليح، يحقرونا، surtout حنا صحاب الجنوب راهم حاقرينا ياسر. مسافات طويلة يقطعها أغلب مرضى الإيدز من مقر سكناهم من المؤسسة الاستشفائية التي تتكفل بحالتهم، ليجدوا أنفسهم فور الوصول مضطرين لقضاء اليوم خارجا في انتظار مواعيدهم. الكراسة ما كانش، نحاوهم لنا، الباب ما تفتحش الصباح بكري. نجو كيما نقولوا كي نجو نقعدوا نتفرشوا الكرتون. حتى من المعاملة تاعهم، الفاظ السوقيه، يشنف عليك، يشنتر عليك، معناتها حاطين لك شغل ما مانيش عباد، حيوانات. 20 عام راني نداوي كيما هكا. كي راني نجي كيما هكا ما مشي يستقبلونا مليح، ما كانش الهضرة مليحة معاهم، ما يهضروش معاك مليح. كي نجي على 4 تاع الصباح، 5 تاع الصباح، نقعد في السبيطار حتى لمين يحلوا على 9، وانا في البرد قاعدة على الارض، على نديروا الكرتون، ما لقيناش الكرتون، يا رانا قاعدين هكا. جيت قلت لهم اعطوني باش ندير العمليه، ما بغاوش يعطوني كاع الوراقي باش ندير العمليه. البحث عن العلاج في مرات كثيرة هي جزء من يوميات مرضى نقص المناعة البشري الذي زاد من معاناتهم. لدخول المرض للجزائر كانت البوابة من أوروبا، خاصة المدن الكبرى، الجزائر، وهران، قسنطينة، وكانت تمنراست لأنه بوابة الصحراء، بوابة إفريقيا، لهذا كانت من أولى المدن، ولهذا كان مركز مرجعي منذ 2001، مركز مرجعي للتكفل بالمرضى الإيدز اللي يتكفل بالولايات أدرار، إليزي وتمنراست. صح كانت واحد السنوات يعني رقم كبير. هذا message في سبيل الله. بورسي بورسي راه معمر بالسيده. تسمى انت اللي راك هاو تسولاجي ولا تكومبي ولا تفوت vacances تاعك في بورسي، ما تقعدش تتبع في وحده سيحكه معمره بالسيده. بعيطوا لنا 11 واحد حكمته السيدة غير في هذه السيمانه. حسام علاه دار le test de sérologique، هذا سموه test sérologique. علاه داره؟ لخاطرش خرجوا له في الفيديو، دخلوا له في ال privé، ما بغاوهش كي دار ديك la vidéo sur le sida. علاه تروحوا تحطموا الانسان اللي يبغي يساهم في تطوير البلاد وفي توعيه بني ادم، توعينا. alors حنا ندرقوا، لا حنا ما عندنا والو، حنا نقي، حنا لا حنا ما شاء الله، حنايا هاك. Non، كذبوش على روحنا، parce que عندنا ولادنا راهم جايين للدنيا. هذا هو هذا. هذه ما نوروهاش، هذه موراها غادي يقلعوا لي الفيديو خوتي، كون نورو هذه، نورو غير هذه الفوقانيه خير، كاين شي صوالح ما نوروهمش. بصحكم de كابوتزي، ها ولا ناض هذا حاسبها مسكين الفط، كي راح دار les analyses لقاوه المخلوق فيه السيدا. هي موراها طلق مع مرته، تقول جيبها لكم في الفيديو خوتي ان شاء الله. هاد اليامات نغطي لها وجهها. موراها طلق مع مرته، ودروك هذه مرته راهي في العيون مع خواتاتها وراهم يعدوا في الناس. قالت لها كيما راهم فيا غادي نعدي بالناس، راه يطيح الناس على راسهم. نقولوا هذا المرض يتنقل، سامحنا يا بالدارجة نقولوا يعدو، بصح هي في حد ذاتها يتنقل. علاه يتنقل؟ عنده ثلاث طرق يتنقل بها هذا المرض، هذا ال VIH، هذا الفيروس. الطريقة الاولى هي عن طريق الدم، la transfusion et tout، عند les dentistes من يبغوا يقلعوا دروسهم، العباد يبغوا يقلعوا دروسهم، عند les coiffeurs et coiffeuses كيبغوا يمقصوا، كيبغوا يحسنوا. Ah oui، tout ce qui concerne الدم فيه عرضه كبيرة لتنقل هذا الفيروس VIH. بصح ما يموتش au vrai sens du mot، parce que الفيروس هذا فيروس كنقولوا حنايا شيطاني. كل ما يلقوا لها un antidote يتبدل. الله اكبر. يتبدل في شكل واحد اخر. كل ما يلقوا لها un antidote يتبدل. Alors l'antidote مازال ما لقاولاش، بصح كان كاينه واحد الوقت، كانت كاينه la trithérapie. La trithérapie هذه صباح، عشية وليل، باش على هذا الاخرى غير باش ينقص لهم من الضر، لاخاطش السيدا يجيب امراض كثيره، يحطم déjà يحطم المناعة تاع الانسان. هي الكريات البيضاء تتحطم، لا الحمراء، c'est البيضاء، الكريات البيضاء تتحطم، d'accord؟ Alors c'est pour ça ويجوا المرض اللي يكون يتعرضوا له. يكون فيه حمى، الحمى تقدر تكون. الحمى تطلع، ما كانش، ما كانش limite، y a pas de limite. يجي اسهال، y a pas de limite. داك الاسهال يولي له كلمة اللي ياكله يروح يتفرغ له. Alors يجي وقت وين يموت. تكسل، يجوهم هاد العرض، هاد كنقولوا حنا le muguet، الحر في اللسان. شفتوا هاد الحر في اللسان يجيهم. بصح حاجه اللي واعره. اعراض، même هاد الاعراض، اعراض كي نقولوا حنا ينفط في الشارب، في الفم كذلك، في الفم. كيما الحمى هذه ثاني. واه حمى، بصح حمى ما تروحش، ما تروحش، ما تروحش. ويقول لك بلي باش عارف بها في السيدا اعراض يجيك من dans 6 5 4. لا لا لا، ماشي هذيك، لا. le sida تم تجيه تم يولي مريض parce que تحطم له المناعة تاعه بالخف، تحطم له المناعة تاعه. Alors que le séropositif هو اللي راه حامل الفيروس. الفيروس راه هنا في le corps تاعه، في الجسم تاعه، بصح ما يروحلاش الكريات. دروك on sait pas pour comment، on sait pas pourquoi، mais كاين le séropositif. هذا le séropositif هو اللي كي نقولوا حنايا c'est une bombe à retardement، لاخاطش يكون ينجم ما يكونش عارف بلي راه فيه الفيروس، راه عنده الفيروس في ال corps تاعه، بصح ما il sait pas، ما عرفش، بصح يتعامل مع مرته ولا مع الشريكة تاعه ولا يتعامل معها عادي. Alors ينجم ينقل لها الفيروس وهو يقعد صحيح. يبان الفيروس يبان في مرته لاخاطش ما صرات لها هذاك. Voilà، ça va se déclarer وغادي تروح له للمناعه تاعها وغادي تحطمها لها. تما تبان لها، يبانوا لها الاعراض، هي تولي بشوية بشوية شوية تمرض. انتم راكم تدربوا الشمس بالغربال، صح؟ Il faut pas se leurrer، ما تكذبوش على رواحكم. حنايا في بلادنا كاين كل شيء، ما نكذبوش على روحنا. خطينا من البلد الشقيقة اللي حدانا وبلد صح، بلد هذيك الشقيقه، ما نقعدوش متنحرين، parce que même هما عندهم peut-être que pire que nous، il faut se le dire. ماشي parce que باش من البلاد اللي حدانا ما تهضرش علينا alors حنا ندرقوا، لا حنا ما عندنا والو، حنا نقيد، لا حنا ما شاء الله حنايا هاك. Non، كذبوش على روحنا، parce que عندنا ولادنا راهم جايين للدنيا، خصنا نوعوهم لهاد المصائب، ونزيدوا نوعوا الكبار اللي ما بغاوش يستقبلوها. كاين في بلادنا اللي نقولوا les hétérosexuels entre parenthèses، زعما الرجال اللي يتزوجوا مع النساء ولا عندهم علاقات مع النساء. ما ننسوش باللي كاين اللي sont hétérosexuels على الواجهه بصح bisexuels الخازوني. اللي يفهم يفهم، اللي ما فهمش. خاطرش l'hétérosexuel c'est vrai ينجم يجيبها من امراة فيها السيدا ولا elle est séropositive، كيما ينجم يجيبها en tant que hétérosexuel ou بالخازوني bisexuel. Alors il a des relations avec les femmes et avec les hommes. وسبحان الله هي جات généralement من les hommes. Justement. هذا المرض. Le sida، le VIH اكتشف في كي نقولوا حنايا la communauté homosexuelle aux États-Unis، صح؟ Parce que هما كانوا يمدوا الدم تاعهم، يمدوا تاعهم les hôpitaux. Ah oui. هي تخلطت. اه bien sûr، في امريكان كانوا يمدوا الاخر، كانوا يقلعوا الدم ويروحوا يمدوه les hôpitaux. من تما قلعت الحاله. Alors راحوا داو، ils ont découvert، y a une famille très riche، مرته ولات تمرض بزاف، معايا كي داويها معايا داها من جابها من والو، rien à faire. Qu'est-ce qu'ils ont fait؟ داروا عينه، قلعوا لها، داروا لها biopsie، قلعوا لها دمها وراحوا رسلوه la laboratoire Marie Curie تاع فرنسا. En France, ils ont découvert le VIH. Bien sûr. يسموه le virus immunodéficience humain. Oh زعما باللي هذا الفيروس محطم المناعة تاع الانسان. من تما عرفوا في فرنسا، ils ont découvert هاد les années 80، ça a fait un ravage. مالك قتل الطب، قتل les infirmières، قتل الطاقم الطبي تاع les hôpitaux، ماتوا. دروك généralement ما راهش يقتل، mais الناس راهم يعيشوا بالدواء تاعه. شوف، on peut، شوف، ربي هو اللي هو الستار، هو اللي يستر. Dernièrement, j'étais à l'hôpital, ça fait 3-4 ans. Une petite fille de 8 ans. كنت معايا. Bien sûr، هذيك اللي دار يسموه. Voilà. رحنا pour un truc, on va pas le dire. Opération تاعي تاع sinusite، باش نقول درت opération تاع sinusite. Voilà، دار une opération، رحنا تما في une clinique privée، لقينا des parents مساكين عقلهم خارج، غريانه صغيرة مسكينه. Elle est hémophile، هذوك les hémophiles اللي الدم كي تنجرح ولا الدم ما يحبسش، ما يحبسلهاش. Alors ils étaient obligés يديروا لها une transfusion sanguine. اما لا، elle a chopé le sida، elle a chopé، la pauvre، elle avait que 8 ans. السبيطار؟ في السبيطار، في clinique privée. نعم، انا j'étais là، طلقت ودني، j'étais en train d'écouter des infirmières qui parlaient entre elles. واه. نقول l'hygiène، هضر على l'hygiène. ما نهضروش على الحباس تاعنا، صح، ما نهضروش على المؤسسات تاعنا، مؤسسة تاع السجن، ما نهضروش. شا كاين؟ هضري، شا كاين؟ نقدر نقولوا شا كاين. السيدا راه يزهر فيها، le sida راه يزهر، d'accord. كيفاش على بالك انت هذه؟ Parce que حنايا on fait des préventions au niveau des مؤسسات. يقولوا لك بلي ها شا كاين، ها شا كاين. Ouais، bien sûr يهضروا. احصائيات. Bien sûr يهضروا، bien sûr، faut pas le Faut pas le nier. Ah oui، pas le nier، وما نديركش الشمس بالغربال، كلشي كاين، كلشي راه كاين، كذبوش على روحنا. يا واحد ثاني قلت لي خطيفه، قلت لك واحد سقساك قال لك بلي واحد est-ce que فيه سيدا وما يقولش مرته قاعد يتزوج. واه، هذيك ودي. قالت لي صوالح خوتي. ها ودي، انا راسي حبس، راسي حبس، مخي حبس. Mais je vais pas le dire، ما جايش، je vais pas. لا لا لا، احنا ما C'était entre parenthèses dans une لا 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 لا. Dans une Non non non، dans une، non non، faut pas dire، non non، faut pas rentrer dans. On m'a demandé. واش قال؟ On m'a demandé est-ce que هاد le bonhomme، il a le sida، est-ce qu'il peut se marier sans le dire à sa femme، بلا ما يقولها لمرته، sans déclarer qu'il est sidéen. Impossible. حنا ما شفتهم في الناس، هاد الصوالح للتوعيه، حنا ما قلناش شكون، قلنا l'histoire ها كيفاش باش الناس يحزروا رواحهم. انا تبالي هذه خاصها تدخل في الزواج ثاني، واحد باغي يتزوج خاصها يبين، يديروها هيا. داخل فيها هذه، في العقد كاين sérologie، bien sûr، يليق كي هي كي هو، كي الراجل كي المراة، خاصهم يديروا sérologie. ايوا، باش نقول لكم خوتي، انا درتها هذه باش نقول لكم انا نقدر نديرها في فرنسا، كنت قادر نديرها في فرنسا خوتي، بصح درتها في البلاد باش نبين لكم خوتي، باش ندير لكم بلي courage، باش ندير لكم courage. الحمد لله يا ربي، négatif négatif. وراه تاعي عصام، هذا تاع عصام، تاع عصام خويا، هاي تاع خويا دارها معايا ثاني. هذه تاعي خوتي، غادي تشوف ها هذه. الحمد لله يا ربي، قال لك غنقدموا، قال لك الحمد لله، قال لك négatif، الحمد لله يا ربي. عاود قال لك هو ثاني كلشي négatif، درنا بزاف صوالح هنا، دار لي كلشي négatif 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 négatif. الحمد لله درت كلشي. هذه الحمد لله يا ربي، هذه نقدر نديرها في فرنسا، par contre درتها في البلاد باش ندير لكم courage باش نتوما ثاني ديروها. Pour ceux qui اللي باغيين يديروا، اللي داروا صوالح راهم شاكين في رواحهم باللي منا ولا منا، يروحوا يديروا. كاين privé، c'est pas ماشي cher، c'est pas cher. واللي ما اللي باغي كي نقولوا حنايا السرية التامه، يروحوا laboratoire كافكي، موجود في قنبيطه، سموه laboratoire كافكي. Gratuit هذه. اه، gratuitement، وسريه تامه، ويزيدوا ils les prennent en charge psychologiquement. Il y a des psychologues، des psychiatres et tout. Ils les prennent en charge. Mais il y a même des médecins. Ils les prennent en charge. غادي نحكي لكم غير une anecdote، لكم تقولوا منه السيدة ما كانش وكلش. كنا نديروا formation au niveau du laboratoire Kavgé. Formation sur ça, sur le sida et tout, sur comment prendre en charge un sidéen ou un séropositif et tout. Mais là, حكات لنا un médecin تما، elle travaillait au niveau de l'hôpital. Mais là قالت لك جاو باش يديروا عباد مساكين ابرياء، نساء، رجال، كبار، صغار، جاو يديروا la fibroscopie et la coloscopie. Fibroscopie pour l'estomac، coloscopie pour les côlons. ايوا، جاو يديروا، اما لا ذاك النهار من بعد ils ont découvert que كاع الجماعة اللي كانت تما كاع ولاو كاع ils ont chopé le virus، parce que y avait واحد في وسطهم il avait le virus، il avait le virus en lui، مده كاع العباد. هنا l'hygiène كيفاش هذه؟ هذا message للسلطات، هذه هذا message للسلطات، من كيما هكا c'est grave هذا الشيء، راه مع هذا شو ولا هذا خص l'hygiène. وثاني les coiffeurs تبان لي بلي خاص يكون vraiment يكون كاين مراقبة مراقبة مراقبه، خاص يكون عندهم شي، خاصهم يديروا باش l'hygiène عند الكوافير خاص يكون عندهم مراقبه. Voilà، vérité. ولا وفد يفوت عليهم على المراقبه، يفوت على les dentistes، surtout les dentistes، même les coiffeurs et coiffeuses، يشوفوا ال matériel تاعهم est-ce que راهي stérilisé chez les coiffeurs، surtout ثاني les lames، les rasoirs et tout ce qui est en contact avec le sang. انا ايوا، انا علاش درتها خوتي هذه؟ نقول لكم راه ثاني كنت خايف parce que درت الحجامه، درت الحجامه. ايوا ولا حسام، attention، الحجامة ماشي حاجة ماشي سهلة خوتي. هينه، attention، c'est rapport مع الدم ثاني. Est-ce que داك ال matériel راهي يعقمه ولا لا؟ تنقول هذا لا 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 لا. ما كانتش sujet، ما كانتش في راسي. نقي كاع من راسها كاع السيده. وانا à chaque fois qu'il tente de faire un truc فكرة حسام سيده، même اللي هي في فرنسا. والان نقدم نداء الى رئيس دولتنا الحبيبة الجزائر عبد المجيد تبون، الرئيس عبد المجيد تبون، يا رئيسنا، ماذا بك تكون صارم في محاربة هذه الآفة، آفة السيدة. ما ننساوش الآفات الاجتماعية مثل المخدرات اللي راهي محطمة شبابنا. بصح. وشكرا. بارك الله فيكم، ان شاء الله عجبتكم هذه la vidéo وبارطاجوا مع الجميع. هذه للتوعية، vraiment هذه فيديو للتوعية. ربي يحفظكم. صلاة على النبي. ودروك خليكم الجملة التالية، الجملة الاخيرة هي باللي الدنيا ساعة تفرحك وساعة تبكيك، وكلمه الحمد لله وحده تزهيك. وتشوفوا خوتي المواضيع راهم جايين مع واحد السيد اللي vraiment عايشه.